السلام عليكم أعزائي الطلاب، سعيد إن أنا بلتقيكم اليوم. إن شاء الله اليوم إحنا بصدد إن إحنا نتكلم عن أنهي بلوك، عن إيه تواصل معنا. تواصل معنا ده هو بلوك بيتكلم عن إيه اللي إحنا بنقول عليه بالإنجليش كونتاكت أس. كونتاكت أس ده لما يكون في أي منشأة، أي مكان مثلا، ممكن يكون ريستورانت، ممكن يكون كافي شوب، ممكن يكون بيزنس، اي مكان بيكون عامل ابلكيشن، طبعا بيهمه ان هو يتواصل مع العملاء بتوعه. فايه كونتاكت اس دي نوع من انواع التواصل اللي بيقدر من خلاله العميل ممكن يرسل مثلا حاجة مكتوبة، شيء مكتوب فيه وجهة نظره مثلا عن شيء، بيطلب ميعاد مثلا لو هو هيروح منشأة خدمية، فبيطلب مثلا ميعاد مع حد مسؤول عنده كومبلين مثلا عايز يكتب عنها، هي شكوى يعني، وهكذا. تواصل معنا احنا هننفذه ازاي هنا؟ تعالوا نشوف. هنا هندخل بقى على اد بلوك، لان طبعا احنا مش هنستخدم هذا البلوك، هو البلوك بس ده كان محطوط على اساس ان هو من ضمن المخطط اللي احنا حاطينه في الكتل الرئيسيه. تعالوا نشوف هنحطه بلوك ازاي. يبقى احنا اولا تواصل معنا ده هنا اللي احنا حاطينه، هنقوم بالغائه، هنعمل ديليت. تمام، عشان هنحط ايه البلوك الايه الاخر. نقول اد بلوك اللي هو قلنا ايه كونتاكت اس. تمام، هو ده من ضمن الكتل ايه الكتل الجاهزه. يبقى دي كتله احنا بنستخدمها عشان نعمل ايه. هي بقى الكتله هنا بيقول لك this building block allows user to contact you، بيتواصلوا معاك using a custom contact form. بيستخدموا ايه custom contact form. يبقى ده another ايه another form من الكاستم فورم، صوره اخرى منه. you can ask for feedback، عايز تاخد feedback منه on your products مثلا، شوف رأيه ايه في البرودكتس بتاعتك، الريفيو بتاعته، or have your customer schedule appointments، عايز ياخد منك ميعاد. You can even show your users a customized thank you message after submitting form. يعني انت دلوقتي هتقول له ايه thank you after ايه ايه ان انت تستلم هذه الفورم. ايه هو الايه الايميل؟ يبقى يور ايميل. نشوف الايميل ايه اللي احنا هنحطه عشان نستلمه، ايه نستلم عليه ايه الايه كاستمايزيشن، ايه على الكاستمايزيشن فورم ده او الكونتاكت فورم هنستلم عليه الايه الريكوست الخاص بالايه بالكاستمر، ايا كان بقى هو عايز يعمل ياخد مننا ميعاد، عايز يقدم شكوى، عايز يدينا فيدباك على حاجه. فاحنا ايه ممكن نحط له ايه ايميل خاص بينا ونشوف هيحصل ايه. تمام، تعالوا نشوف كده. تمام، نشوف كده continue contact us. تعالوا بقى هنا ممكن نغير زي ما احنا اتفقنا. انا بحب ان انا احط بقى ايه ماي اون بقى ايه الايكون، احب ان انا اختاره بنفسي اهو. حتى الايكون ده عجبني، تعالوا ندخل ناخده اللي هو ايه في القلم. ايوه هو ده. تمام، هو هيكتب بقى فهو ايه رمز للكلام ده. تعالوا نشوف هو عامله ازاي. بصوا بقى اهو، تعالوا كده نشوفه. عامل لك ايه؟ عامل لك عباره عن هو هيحط اسمه النيم، الايميل، السبجكت العنوان، عنوان موضوعه ايه، هو بيتكلم عن ايه، مسج، اللوكيشن ان هو بيحدد لوكيشن معين، انفو لو في ايه عنده معلومات اخرى عايز يضيفها. طب ماشي تمام، تعالوا نشوف هنا في الجزء ده هو عايز ايه. انت عايز تحط ايه هنا؟ تشوف كده الجزء ده اهو، هو ده اللي هيسلم عليه الايميل. هنا الديسكريبشن الخاص بالجزء اللي انت عايز ايه حاجه اباف. هنا تقول له هنا ايه عايز تحط ايه. فيلد 1 ده هتحط الايه النيم بتاع الكاستمر. ممكن هنا نكتب هنا احنا بالعربي. واحنا خلي بالنا هم الابلكيشن ده لما بيبقى في حاجه جاهزه هو حاططها بيبقى كاتبها هو بالانجلش، فاحنا ممكن نضيف هنا الجزء ده بالعربي. يبقى احنا معانا جزء انجلش وجزء عربي. يبقى ده الاسم. فيلد 2 الايميل، ممكن نقول ايه العنوان الالكتروني او الايميل مثلا. العنوان الالكتروني، بعدين السبجكت الموضوع، هنقول له ايه هو الموضوع او العنوان اللي هو عايز يكتبه بيتكلم على ايه. المسج عايز تقول ايه الرسالة رسالتك. وبعدين ايه اللوكيشن دي انا شايفاها ملهاش لازمة.
انفو بتبقى مور انفورميشن. نكتب مثلا مثلا معلومات لو هو عايز يجيب حاجة، عايز يقول حاجة، وهكذا. فوتو ممكن مثلا نحط الفوتو ده لو هو عنده حاجة عايز ايه يبعتها، يقول لنا ايه، يقول لنا عايز ايه، عايز يورينا ايه في مشكلة، وهكذا. تمام. text on وsend button بيقول له ايه هنا، the text that will be shown on the send button in the top left corner on the screen. لا ما حصل، ملهاش لازمه. هنا thank you دي تايتل بيطلع بعد ما بتعمل submission، هتقول له ايه، شكرا. تمام. تعالى هنا بقى، هنا بيقول لك try our improved text editor experience now كذا. دي حاجه ايه، لو عايز ايه تعمل ايه حاجه فيها improvement. ده ايه اللي احنا كنا بنستخدمه فين، في rich text. تمام. يبقى احنا كده عملنا له حاجه اسمها contact us، بس لازم هنا قلنا ايه، نغير بقى الاسم، والمفروض يبقى ايه، تواصل معنا. ونقول له ايه، ونقول له سيف. تمام. تعالوا كده هنجربه دلوقتي ونشوف. اوكي هروح على الهوم. نروح فين اهي، تواصل معنا، ندخل عليه، نحاول ان احنا الاسم مثلا، هقول له مثلا هنا اسمي داليا، ايه المشكلة، العنوان الالكتروني مثلا، تعالوا نكتب اي عنوان. اوكي جيميل مثلا، وبعدين هنقول له السبجكت طلب موعد الرسالة انت عاوز ايه مثلا، ممكن هقول له مراجعة ايه درجات ابني مثلا. مثلا هنا معلومات، مثلا هنقول له الطالب ممكن نقول له اسمه، وبعدين هنقول مثلا الصف مثلا الرابع مثلا، الرابع سي مثلا، الرابع سي. ماشي تمام. فوتو ممكن كنوع من انواع ايه، ان ندي مثال مثلا اي حاجة عندنا عاوزين نحطها. نشوف ايه مثلا هنا، انا معرفش هنا اهو، مثلا اوبن مثلا كورقة مثلا، انا عايزة ابعت له ورقة يشوف، هقول له ايه، ده ريكوست عايزة ابعته. تمام. هنشوف هيقول لي ايه، قال لي ايه ثانك يو شكرا. يبقى كده الريكوست ايه، الريكوست اتبعت. وهتشيكوا على ايه، على الايميل اللي انتوا عملتوه. يعني انتوا كده الايميل اللي انتوا عملتوه هيوصلكم فعلا عليه الريكوست ده. انا عشان كده اتعمدت اعمله من خلال هذه الكتله، بحيث ان انتوا تشوفوا فعلا تطبيق فعلي شغال. يعني انت وانس انك حطيت فيها. يعني تعالوا نبص تاني كده، انت حاطط هنا الايميل بتاعك، او اكتب لك هنا فوق اهو ريسيبنت، اللي هو ايه ده، الايه الايميل اللي هيتم الاستلام عليه ايه، الفورم ده. تمام. انت لو فتحت الايميل دلوقتي هتلاقي ايه، الريكوست ده جالك، الاسم والعنوان والموضوع والرساله والمعلومات، وفوتو لو هو عايز يرفع ورقه او حاجه زي كده، وايه، ورساله الثانك يو. تمام. فاحنا كده انشأنا كتلة للتواصل، كتلة جاهزة اللي هي كونتاكت اس، بيتم من خلالها التواصل مع ايه، التواصل مع الإدارة، سواء كانت إدارة بقى منشأة خدمية، سواء كانت بيزنس، سواء كانت زي ما احنا قلنا منشأة تعليمية، منشأة تجارية، ايا كانت هي ايه،
بيوصل لها ايه من خلال الكونتاكت اس دي مسج منك، ايا كانت، عايز تعمل تحجز ميعاد، عايز تقول فيدباك عن حاجه، عايز تعمل شكوى عن شيء، وهكذا. وشكرا جزيلا لحضراتكم.